الوغ باش اننا غادي ندخلوا لاكونت ونديروا لورديني ديالنا ساهل، وهو انا غندخلوا لهاد الصفحه هذه اللي كنديروا si.oriflame.com، وغادي ندخلوا فين كاين داك بحال الراجل الصغيور اولا بحال الراس، غادي نكليكيو عليه وغادي يخرج لنا فين غادي نديروا الباسورد ديالنا والنيميرو ديالنا دو كونسولينتي. الفوق غنديروا النيميرو دو كونسولينتي، لتحت غنديروا الباسورد ديالنا اللي بطبيعه الحال غنكونوا بدلناه من قبل، لان في الاول كيعطيوه لنا غير مؤقت اللي كتكون فيه لا داتا النشطه ديالنا. من بعد غادي نكليكي على هاد الفيردي هادي، وممكن انكم ترجموا الصفحه ديالكم بالايطاليه وبلا باي لغه كتفهموها، يعني اللغه اللي كتجيكم سهله. المهم غنديروا هنا ايطاليا، وغادي ندوزو باش اننا غادي نختاروا البروفومو او كومونكوي. هنايا غادي نديروا الكوديتشي اللي اللي باغيين حنايا، سواء غناخذوه من الكتالوج يعني عادي نديروه هكا مانويل، ولا غناخذوه من الكتالوج اللي كيكون في السيت غادي نديروا له اجونجي الكاريلو ديريكتامينتي. كومونكوي هنا كتبنا الكوديتشي، غادي نكليكيو عليه، غتخرج لنا الصوره ديال البرودوي اللي خدينا. يعني من هنا غتبقاو تحطوا لي كوديتشي مانويل باش غادي ديروا لي برودوي في الكاريلو. بالنسبه لهاد السيت هذا غادي نديروا موسترا، يعني نشوفوا لي برودوي اللي فيه شنو اللي كاين وشنو اللي ما كاينش في المغازينه. غادي يبان لنا هنا بانهم كلهم كاينين وموجودين، والثمن ديالهم كامل هو هذا، يعني السيت كامل هو 15.99 €. ومن بعد غادي ندوزو هنا كيكون الكتالوج، يعني في اول اورديني عندكم كيكون الكتالوج ديال الجوالي اولا لي زاكسيسوار، وكاين الكتالوج اللي كيكون ديال الشهر الجاي. كيف ما كتشوفوا فيه زيرو يعني اورو، يعني كيكون فابور كيتعطى مع الباكو ديالكم. المهم كيف ما كتشوفوا منين تشوفوا عندكم هنايا البري كاين اولا الثمن كاين، يعني البرودوي راه كاين في المغازينو وراه ديسپونيبل. منين تشوفوا زيرو يعني راه ما كاينش في المغازينو، كتكون مكتوبه لكم بالاحمر. هنا ملي كتوصلوا ل 100 نقطه كيكون عندكم عرض ديال الترحيب، كيف ما كتشوفوا مكتوبه بان هنايا عندكم 100 نقطه، عندكم واحد العرض ديال الترحيب. كما كيكون عندكم اول شهر هو تروكو، وثاني شهر كيتبدل، وثالث شهر كيتبدل على حساب كل شهر يعني اولا فوق ما تسجلتوا. المهم اول شهر ديما كيكون تروكو، اختاروه من الكتالوج اللي بغيتو وكليكيو هنايا فين كتبغيو تاخذوا بعدا العينات اولا كتاخذوا لي شونتيون الكامبيوني. كتكليكيو الا بغيتو تاخذوا شي بارفان ولا شي حاجه تاخذوها بحال هكا كشونتيون تبروبوزيوها على الكليون ديالكم. غادي ندير هنايا بروسيمو. هنا فين كاينه عندكم كما كتشوفوا 100 نقطه، ملي كتوصلوا ل 100 نقطه كديروا هنايا واحد الكوديتشي، داك الكوديتشي كيكون ديال تروكو اولا الميك اب، غير ما يكونش سات، يعني اختاروا اللي بغيتو، كليكيو عليها هكايا وديروا انسيريشي. غيبان لكم هنايا غديروا اجونجي الكاريلو، كيخرج لك السميه ديال الحاجه اللي بغيتي، الثمن بانه 0 بي بي يعني 0 نقطه، لان كيتعطى هكا بروغرام، وكتخلصوا عليه 2 ديال الاورو فاصله 49 وكديروا كونفيرما وكتمشيو. بالنسبه الاول يعني اول اورديني عندكم وهو كتمشيو لهنايا فين كاينه ريتيرو in uno dei nostri punti di raccolta، كتكليكيو عليها، لان اول مره غادي ديروا الاورديني ما كتكونش مكتوبه عندكم اكس بي ايطاليا. دونك كتمشيو لهنايا كديروا ديك ريتيرو وكتكليكيو على ديك ريتشيركا، كتخرج لكم تما غديروا اكس وغتخرج لكم اوتوماتيكمون اكس بي ايطاليا. كيف ما كتشوفوا ضروري تكون هذه، كليكيو عليها بحال هكايا وصافي. اون فوا غادي تقيد عندكم تما بحال في الخريطه، صافي غادي ديروا كونفيرما، ما تقيسوا حتى شي حاجه. هنا غادي تجيو غادي يخرج لكم واحد البروفومو، ممكن تاخذوه ممكن ما تاخذوش. الا كنتم مهتمين به انكم غتاخذوه غتكليكيو على اجونجي الكاريلو، وهذا البروفومو كيتعطى على حساب السبيديسيوني، يعني
انتوما بلاصه سبيديسيوني كيعطيوكم هذا البروفومو غراتوي. الا نتوما مهتمين به وباغيينو غادي تكليكيو على اجونجي الكاريلو، الا ما مهتمينش غتكتبوا نون غراتي ولا غادي دوزو افاندي. هنا غادي تكون عندكم البلاصه ديال الباغامنتو. الا عندكم لا كارت جا يعني كتكونوا مسجلين جا ومقيده تما كتبقى مسجله كتكون سهل عليكم الخدمه. سينو غادي تمشيو عادي وغتكليكيو عليها هكاك وغادي ديروا هنايا فين كاين عندكم كلشي. هنا حاولوا تركزوا فين كاين عندكم كونسينيا واش مكتوبه اكس بي ايطاليا، حاولوا تركزوا عليها مزيان وشوفوا غادي ديروا داك ستيلو بحال هكاك وغادي تشوفوا واش مكتوبه بصح اكس بي ايطاليا وتاكدوا منها، لان الباكو ديالكم باش يعرف راه غادي لايطاليا. كيف ما قلت لكم لامبورطونتي هو انكم ما ترجعوش اللور باش ملي تبغوا تشوفوا باش تشوفوا الكاريلو ديالكم. الكاريلو ديالكم غتشوفوه بواحد الطريقه واحده اخرى انا غادي نوريها لكم. كومونكوي غادي تمشيو كما قلت لكم على افانتي، غتكليكيو تما في داك الفريتشه فين كليكيت وغتشوفوا لي برودوي اللي خديتو كاملين، يعني كلشي اللي غادي يوصلكم شنو كاين. كيف ما كتشوفوا غادي ترجعوها كيف كانت وغادي تشوفوا ديك البلاصه اللي لتحت كتشوفوا شحال من برودوي عندكم. تما كاينه تما فين كاين البريمو هذيك ديال البروغرام ديال بنفينوتو اللي مكتوبه تما 2 €، اللي هي جورداني جولد بولفر ليكويدا اللي اختاريت في الاول. وكاين الكونطو ديال سبيديسيوني اللي هو 7.99. كيف ما كتشوفوا هنايا كاين مكتوبه غير الكونطو ديال سبيديسيوني 7.99، يعني معنيتها ان البروفومو ما داش ليا في الكاريلو. كيفاش غادي نديرو؟ غنرجعوا الكونت لاكونت ان سلوفينيا، غنكليكيو على ديك اللي في البلوسيل، ما ترجعوش نديترو، كليكيو على ديك اللي في البلوسيل، كليكيو على الكاريلو ديالكم بحال هكايا غيخرج لكم توتو دا نوفو. غادي تعاودوا كل شيء، يعني ماشي تعاودوا الكوديتشي وداكشي، لا خليو الكاريلو ديالكم كيف ما هكا، يعني تشوفوا كل شيء راه باقي هو هذاك. الحاجه اللي تبدلات غادي تصححوها، يعني غتراقبوا غتكونطروليو كل شيء، البروغرام ديال الترحيب شنو لي برودوي اللي خديتو. هاي البروغرامه كيف ما كتشوفوا باقا كاينه فيها مادام مكتوبه 2 €. غادي دوزو هنا كاينه الريتيرو ما كايناش اكس بي ايطاليا، غادي تعاودوها وغتديروا نفس الطريقه العمليه درنا من قبل وهي اكس بي ايطاليا. وحاولوا انكم تاكدوا على ان مكتوبه اكس بي ايطاليا. وهنا غادي نديروا اجونجي اولا الكاريلو كيف ما كتشوفوا. واخا يبقى السيت اولا لاكونت من سلوفينيا ماشي مشكل وصافي. وغادي ندوزو باش اننا غادي نشوفوا التغيير اللي طرا عليا، وهو شوفوا ان البرودوي 6 ديال لي برودوي اللي خديت كاين هنايا هانتوما رديتو بايطاليا. كاين هنا البريمو باسو اللي هو ديال الترحيب، كاين اللي هو ديال جورداني جولد، وكاين البرودوتو البوستو يعني هو 7.99. فاش غنكليكي على ديك الفريشه اللي تما لاحظوا بان كاينه فريشه بان ان البروفومو داز ليكم، غتكليكيو عليها بحال هكايا غادي يخرج لكم البروفومو اللي وصل اللي غادي يكون عندكم في سبيديسيوني. خاصه تخرج لكم هكا طبيعه بحال هكايا باش تفهموا بان عندكم البروغرام ديال الترحيب دازت وكذلك البروفومو داز. صافي هكا تاكدنا مزيان بان عندنا البروفومو كاين ديال سبيديسيوني، عندنا البروغرام ديال بنفينو حتى هي كاينه، وعندنا الكونسينيا بان مكتوبه فيها اكس بي ايطاليا وفوقاش غادي يوصل الباكو لايطاليا. كلشي عندنا دابا واضح وباين كما قلت لكم. بغيتو تشوفوا البرودوي من ديك الطريقه ما ترجعوش نديترو. حالة ما الا ما تاجوش عندكم البرودوي او البروفومو ديال السبيديسيوني كترجعوا من ديك الطريقه اللي قلت لكم ديال البلوسيل وكترجعوها كنديترو. من بعد كتكليكيو على ديك الفيردي اللي تما باش كتشوفوا بان كلشي عندكم السيستم هو هذاك، وغادي ديروا باغاري. فاش غتكليكيو على باغاري غادي تبداو تعمروا لي كارت ديالكم كلشي اللي عمروا لي داتي ديالكم، وهكا غادي تخلصوا كون كالمو تشوفوا البريتسو من الفوق. وهذا هو كيفاش